مرحبا بكم في الجزء الثاني من عباقرة السجون. لن أطيل عليكم بالمقدمة، فلنبدأ. الجزء الثاني: الأسطورة اليابانية يوشيا شيراتوري. أولا لنبدأ من منشأ شيراتوري. نشأ شيراتوري يوشي في بيئة صعبة، وقد حاول في بداية حياته المشي في طريق مستقيمة وتأمين لقمة العيش، إلا أنه في الأخير بدأ بالمقامرة التي أوصلته إلى السرقة وتم القبض عليه، وسجن بعدها لأول مرة في حياته. ماذا؟ أول مرة؟ هل تقصد أنه سجن مرة أخرى؟ لا بالطبع، ليس مرتين بل 4 مرات متتالية. ولكي تفهم القصة جيدا تابع معي حتى النهاية. كما قلنا، لقد تم القبض على شيراتوري، لكن ليس بتهمة السرقة بل بتهمة القتل العمد، وقد اتهموه بجريمة لم يقدم عليها على حسب ما قاله، لكن تحت وطأة الضرب والتعذيب اضطر للاعتراف على نفسه، وعلى إثره دخل السجن الأول، سجن أواميري، أول سجن وضع فيه بطل قصتنا، والذي كان يتذوق أصناف وأنواع العذاب في هذا السجن، إلى أن طفح به الكيل من المعاملة القاسية واللا إنسانية، وعزم على الهروب. وتفاصيل هروبه كانت كالتالي: أولا، نزع سلك معدني من بعض الدلاء التي كانت تستعمل في السجن، وقد استعملها شيراتوري لفتح الأقفال بحكم خبرته التي قلنا عنه في السرقة، وقد قام بعدها بنزع بعض الألواح من الأرضية الخشبية وجعلها تحت الأغطية لكي لا يكتشف هروبه بسرعة. وبعد حساب أوقات دوريات الحراس وجد أخيرا ثغرة مكنته من الهروب الأول. لكن للأسف لم يدم هروب شيراتوري كثيرا، حيث أنه احتاج بعض الأدوية ومعقمات الجروح، لأنه كان يحتاج رعاية طبية في أسرع وقت ممكن. ومع التمشيط الهائل لقوات الشرطة في البحث عنه، تم الإبلاغ عنه أخيرا من بعض العمال في المستشفى، وتم القبض عليه بهذه البساطة، حرفيا بعد 3 أيام فقط من هروبه. تم القبض على شيراتوري، لكن هذه المرة لم يرجع لنفس السجن، بل تم أخذه لسجن يدعى آكيتا. وإذا قارنته بسجن أواميري الأول، فاضرب كل شيء في 2، حرفيا ضعف المعاملة السيئة، ضعف التعذيب، وضعف الحراسة، إضافة لهذا الزنزانة الانفرادية التي كان يقضي فيها معظم وقته، ومصدر إضاءتها الوحيد كان على بعد 9 أمتار في سقف الزنزانة. وفي كل هذا العذاب كان هناك شخص واحد قد أشفق على حالته، وهو رئيس الحرس كيباوياشي. تذكروه، سنرجع له فيما بعد. حسنا، نكمل. قد استمر الوضع على ما هو عليه حتى 15 يوليو سنة 1942، حيث أنه في تلك الليلة فتح أحد الحراس الشباك المطل على الزنزانة، وفوجئ بأن شيراتوري قد اختفى، وترك لهم الأصفاد في مكانها. حسنا، قد تتساءلون كيف له أن يهرب؟ هذا مستحيل، أليس كذلك؟ حسنا، ليس بالنسبة لشيراتوري. قام أولا في عملية هروبه بالتخلص من أصفاده بمهاراته الإعجازية في فك الأقفال، ومن بعدها ولصغر حجم زنزانته استعمل يديه وقدميه للتسلق، كما كنا نفعل إذا كنتم تذكرون ونحن صغار على حواف الأبواب تماما. ومن حسن حظه كان الإطار الذي يحيط بشباك السجن من الخشب، ما ساعده على خلعه مع الوقت. قد اختار الليلة المناسبة، ليلة عاصفة للغروب، كي لا يركز الحراس معه، وتمكن من الابتعاد عن محيط السجن واختفى. استمر هروب شيراتوري ما يقرب 3 أشهر، لم يجدوا فيها أثرا له. وفي أحد الأيام كان كيباياشي رئيس السجن الذي تحدثنا عنه من قبل في منزله،
وإذ بي يسمع طرقا خفيفا على الباب. وأنتم قد خمنتم بالطبع من هو. نعم، إنه شيراتوري، وقد أتى ليتحدث معه. طبعا كما قلنا، فشيراتوري دخل إلى السجن بتهمة لم يفعلها أصلا، فذهب إلى الشخص الوحيد الذي وقف معه وأشفق على حاله، وطلب منه فقط أن يتوسط له لتعاد المحاكمة في قضيته، وأن يتغير تصرف ومعاملة الحراس تجاه المساجين. فأجابه كيبوياشي أنه سيفكر بالموضوع، وطلب منه الاستحمام وتبديل ثيابه، ويعيدون مناقشة الموضوع بعدها. ومباشرة بعد خروج كيباتوري من الحمام، وجد رجال الشرطة وقد حاصروا المكان. ومن يومها أقسم على نفسه أنه لن يثق في شخص آخر بعده، وتم سجنه للمرة الثالثة في تاريخه. بعدما تم القبض على بطل قصتنا بسبب الخيانة، طلب من المحكمة أن تنقله لسجن طوكيو لأنه أكثر دفئا من السجون التي كان فيها. فما الذي فعلوه برأيكم؟ فقد رموه في أبرد سجن في اليابان، سجن آباشيري، الذي سنأتي على ذكره بعد قليل. وبالمناسبة هذا السجن يعتبر كسجن ألكاتراز لكن النسخة اليابانية، ويتواجد هذا السجن في أقصى شمال اليابان، وتحيط به الغابات والثلوج من كل مكان. تم وضع شيراتوري في هذه المرة في سجن مدعم بالفولاذ ومصفح تماما، مع وجود نافذة لا تتسع لخروج جسمه. هذه المرة مع كل هذا صنعوا له أقفالا خاصة دون مفاتيح، ويداه كبلوها وراء ظهره. من الأخير كأنما طلبوا منه أن يهرب إن استطاع، وكانوا يظنون أنه سوف يتعفن في هذا السجن. قد 6 أشهر بعجز كامل من شيراتوري، أو هذا ما كان يظنه الحراس، حيث أنه في ليلة من ليالي شهر أغسطس كان قد اختفى وترك وراءه ملابسه المطوية وتلك السلاسل الثقيلة. حسنا، كانت أحد الوجبات الرئيسية في السجن هي حساء الميسو، وهذا الحساء كان يحتوي على ملوحة عالية. كما تعلمون، الملح من المواد التي تساعد على تآكل المعادن وخاصة الحديد. فالذي فعله بطل قصتنا أنه كان يسكب كمية منه كل يوم على الأصفاد والشبابيك المعدنية، وقد كان ذلك صعبا عليه، لكنه واصل فعل ذلك لمدة طويلة يوميا، حرفيا لمدة 6 أشهر كاملة. ولكن كما قلنا أن الشباك كان أصغر من حجم شيراتوري، فكيف تمكن من العبور؟ حسنا، بالإضافة لقدرة شيراتوري على التسلق، كانت لديه قدرة على خلع مفاصله، وهناك أناس يملكون هذه القدرات، وهذا ما لم يحسبوا حسابه. وكالعادة، وباختيار ليلة مناسبة ومع استمرار القصف على اليابان في الحرب العالمية، تسلق سقف السجن وكسر أحد النوافذ الزجاجية وهرب. مع هذا الهروب الأسطوري، إلا أن المشكلة والعائق الذي كان ينتظره وهو وجود البرد القارس وكثرة الحيوانات المفترسة والدببة. لكن هذا لم يعجز شيراتوري، فقد تمكن من إيجاد منجم محجور حوله إلى ملجأ، وقد اختار ليلة عاصفة للهروب لكي لا يركز الحراس معه، وتمكن من الابتعاد عن محيط السجن واختفى. وبعد مرور 2 من العزلة، أصاب صديقنا الملل، فخرج وتوجه لبلدة قريبة، وفوجئ بأن اليابان خسرت الحرب ضد أمريكا. ولأول مرة يعرف أن اليابان تم قصفها بالقنابل النووية في الحادثة الشهيرة لهيروشيما وناغازاكي. عرف أنه لم يعد من الأولويات للحكومة بعد الآن، وقرر الرجوع لعائلته وطفله بعد غياب هذه السنين كلها. وبعد مرور 50 يوما من المشي حتى مدينته في الجنوب، وصل لمدينة تدعى سابارو. ولكن ومع اشتداد الجوع عليه، لاحظ أحد المزارع القريبة واشتهى بعض الطماطم التي فيها، والتي كانت غلطته القاتلة.
حيث أن أحد المزارعين رآه، ومع ظنه أنه سارق من سارقين مشهورين هناك اشتبك معه، فأوقعه شيراتوري على صخرة وقتل الرجل. أحاط الناس الذين كانوا بالقرب من المكان بشيراتوري، وجاءت الشرطة وقبضوا عليه مرة أخرى. هذه المرة ومع جرائمه السابقة تم الحكم على شيراتوري بالإعدام، وتم وضعه في سجن سوبارو مع وجود حراس يراقبونه على مدار 24 ساعة. إضافة لذلك كانت الشبابيك هذه المرة أصغر من حجم رأسه، حتى هذه المرة تبدو حقا مستحيلة حتى على شخص مثله. كان شيراتوري يقضي معظم وقته في النوم متجاهلا نداءات الحراس الذين كانوا يأتون لضربه في كل مرة، حتى ملوا منه ومن تصرفاته مع الوقت. وفي أحد الأيام دخل إليه حارس ليقوم بضربه، لكنه فوجئ بأنه هذه المرة هرب من الأرض عكس عادته القديمة التي كان يهرب فيها من السقف. وقد كانت الغلطة القاتلة من طرف الحراس هذه المرة، حيث أنه لم يكن مقيدا، ما سمح له بنزع الألواح الخشبية والحفر بإناء الطعام وتخبئة التراب في قواعد الأرضية، وكانت هذه المرة هي الأسهل بالنسبة له. وطبعا كما قلنا في أول الفيديو أنه هرب 4 مرات، لكن الذي لا تعرفونه أنه دخل السجن 5 مرات. ماذا؟ ولكن كيف؟ حسنا، سأشرح لك. في أحد الأيام وشيراتوري جالس في أحد الحدائق العامة، إذ بأحد رجال الشرطة يجلس بقربه، وهذا وتره للغاية، لكن الشرطي قام بمناولة أحد السجائر، الأمر الذي أثر على نفسية شيراتوري. وبمعرفته أن نظام القضاء قد تغير كليا في الآونة الأخيرة، قرر تسليم نفسه، لأنه شعر بالتعب من المطاردة وطمعا في العدالة الجديدة وتبرئة لنفسه. وهذه المرة وأخيرا ابتسم الحظ لصاحبنا المنحوس شيراتوري، حيث حكمت عليه المحكمة ب20 سنة في السجن من سجون طوكيو التي كان يتمنى الدخول إليها، وأوقعوا عنه جميع تهم القتل. كما أن الحراس عاملوه باحترام هذه المرة، فعلا تم إطلاق سراحه مبكرا سنة 1961 لأنه حسن السلوك، وذلك يرجع لأن نفسيته مطمئنة هذه المرة ولن يحتاج الهروب بعد اليوم. أتمنى أن القصة نالت إعجابكم حتى وإن كانت تخلو من بعض التفاصيل، ولكن هذا ما في جعبتي. نلتقي في الجزء الثالث والأخير. سلام. 刻む針も入り浸った散らかる部屋も変わらないね思い出しては二人年を重ねてたまた止まった落とす針をよく流した聞き飽きるほど変わらないね変わらないでいられたのは君だけか無駄話ではぐらかして触れた先をためらうように足踏みしてずれた針をよそに揃い始めてた息が